السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ اخباركم، اخبار اهلكم؟ راكم مليح؟ راكم زينين؟ اموراتكم لاباس؟ صلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام الشيرات، ونبدو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. غير سكتوا سكتوا عليا، راك تعرفوني باللي بولو ما نسعاش. هذه هي. شوفوا، مازال راني مع الضياف، مازال راني مع مواعين، مازال راني مع القرابج، مع الخوردة، مع سكتوا عليا وصاي. الحمد لله يا ربي اللي راه عندي الضياف وراهم يجوني. كان الدار كاع اللي ما تجيهاش الضياف، دايما مبلعه دايما مبلعه. الحمد لله اختي انا اللي عندي الحباب ويجوني ويبغوني وانا نفرح كي يجيني الضيف. ربي يدومها محبة يا اختي، ربي يدومها. شيرات هنايا بعد ما اتقهوينا وكاع، راكم عارفين السيرفيسات راهم غاليين والترمويات راهم غاليين اختي، وانا عندي التهرس في الدار. انا احكي لكمش، انا غير هاك صاي قالك زوجاته تزوج داك الكاس. هيا قلت نغسل امي عيناتي وحدي ونوخرهم هكا على جهة بيلتا ما نشفو كاع نستفهم. راني حالة l'humidité يا ليكو الشيرات، والله لا كاتلتني l'humidité. من نحل في التيق، من نحل كيما قالك الله المستعان. L'humidité راها باتاكلني، ما خلت كوزينه، ما خلت اول، ما خلت هذيك الصاله اللي خدمتها وخسرت عليها عرام ثاني. نحكي لكمش نوريها لكم، ما عرفت كاع مناه راه يجيني هذا l'humidité. وحده قالت لي فاطمة واقيلا راه يدخل لك من تحت ال carrelage، هذه dalle de sol تاع الارض. قلت لها بالك، خاطرش على بالكم ما راهمش خادمين لنا خدمة واو هكا خطرات، والله لا des fois تصيبيهم هكا يقربعوا هذو عندكم الزريعه، وين ما تروحي تصيبي الزريعه. خطرات والله هي الشيرات لا تصيبيهم هكا يقربعوا هذو. واحد تكون عنده كلشي يقلعه ويعاوده، بصح شبغي شا تعاودي دار ولا زوج ولا كوزينه ولا والله يا الشيرات ما الحمد لله وصاي، الحمد لله. وقيلا راه يدخل لي الماء من ثم. déjà الجاره التحتانيه ثاني قالت لي الماء راه، قالت لي راه داير حاله قالت لي راه داير لي حاله في الكوزينة. قالت لي كوزينتك راهي تسيلو. قلت لها بنيتي ما راها لا تسيلو، قلت لها انا ثاني راني اكثر منك. هذا المشكل ما عرفتهش كاع وين، ماشي غير انا، كاع الناس راها تشتكي، bloc complet راه يشتكي، كل وحده وكيفاه وين راه المشكل تاعها. وحده تقول لك في الصاله، وحده تقول لك في ال salle de bain، وحده تقول لك اودي ديك ال salle de bain ما نحكيلكش اللي قلها PVC. والله الصاله خالتها خاوية كلشي رفدته، كم عارفين راني قارا غير وين يدخلوا يقروها بنت عمي، تامنوش عقلكم. ما تروحي تسيبي الخرده، خردتهم كاع ما تكملش. هيا رفدت كاع الصاله، قلت نرفدها نخليها ستاد، هيا نلعبوا فيها خليهم يلعبوا البالون. قال راني رافدتها خاطر وين ما نفرشها ياك ما صاو. ما نحكي لكمش اللي عندها ولاد كيما ولادي راني خلتها لهم خاوية هكا باش كل يوم نسيقها وكل يوم ما نضرش نرفد وما نضرش راني مفرشه غير ديك البيت الاخرى هكا، راني مفرشه غير هذيك الدار en cas هكا ضياف ولا، راني خلتها خاوية. صاي صاي شيات وقت التبكار، صاي ماناش نجمو ال rythme تاع رمضان كتلنا وقت التبكار دروك، والله ما نطيقو نوضو. عندكو هذه الخزنة ولا كيسموها كيما بغيتو تسموها سموها تاع بنتي من سوا، راني غير نحطو صاي، ما راني لا نطبق لا والو، حتى كي نكون وحدي تاع راسي عاد باش نهودها ونستفها غاية ونعرف صوالحي وين راهم. هنا ما راني عارفه لا sortie تبان من ال couloir، من ال grenouillère، من المهم راني كلشي مخرمجاته، كلشي راني مخرمجاته. عندكم l'humidité خرجت لهنا، عندكم هنا اللي قلها ال faïence، على بالي بلا ما تقولوا لي اختي الطاقة ما كاش، حتى كي يكون عندي ان شاء الله يا ربي ندير. الحمد لله ما دروك جاي فايده ما نهضروش، خلي البير بغطاه، خلي البير بغطاه حتى كي نوصلوا ديك المرحلة ساهل. قلت لكم هنايا راني نفور في البركوكس اختي، ما شبعناش نهار اللي جاو الضياف ما شبعتش البركوكس والله يا شيرات، لا درت لهم قدره ودرت ذي الكيكوطه نهار اللي جاو الضياف، يومين عجبهم قالوا لي اللي قلنا ندو معانا. انا ولدي قال لي جيبي، اختي راه زين قالت لي، ايا قلت روحو والله ما شبعته، ايا قلت نعاوده. وناكل براحتي. واحد الريحة ما نحكي لكم، شهيتكم في الجنة يا الشيرات والله ما شاء الله. وما درت كلش كيما نقولوا حنايا، درت ما غاديش نصفي ولا رابيت البصل، رابيت الطوماطيس، ما غاديش لا نطحن لا والو، ما غادي لا نطحن لا والو الشيرات، غادي كلشي ما نصفي ما والو. المهم قلت لكم كلشي رابيته، كلشي رابيته. وهنا الفو ثاني راه تاع جداتي، ربي يخليها ان شاء الله يا ربي يطول في عمرها. هنايا نقاته لي وجداته لي، عندكم الشيرات كيشبه. دوك نشله ونرميه. الخطرة اللي فاتت نسيت الفول، ما درت لهمش الفول الضياف، والله ما درته لهم، نسيته وما شتش الطياب، هو تامين الطيب الحمص نرميه. عندكم الشيرات نشله ونرميه. الخطرة اللي فاتت مين درت البركوكس درت الخضرة شلق شلق كلشي شلق شلق. يومين بغيت نميكسي داك نحكي لكم واش صرا اختي. غير ربي يسترني الشيرات، غير ربي شاف فيا والله يا الشيرات، دعوة الخير عليا. هنايا راني دوك بالخف يطيب، ما غاديش نبلع الكيكوطه، غادي غير نحط البلاع، غادي غير نحط البلاع تاع الكيكوطه وصاي، ما غاديش نبلع، غاديش نبلع. والدرسه ندير الدرسه، خاطر البركوكس بلا درسه ماشي كاع بركوكس، يبغي الدرسه الشيرات، يبغي الثوم ويبغي القزبر، يعطيها goût شباب، يعطيها البنه تاع البركوكس. درت غير شوية ما كثرتش معايا، انا بروحي ما رانيش مكثره المرقه، راني دايرة غير شوية على حسابنا حنا تاع الدار. ايوا وصاي. الثوم هذا شباب يعجبني من ذاك الاحمر، خاطر اللي فاتت شريت من هذاك تاع داك اللي جاي تاع القبضة الشيرات، هذاك ما يعجبنيش، زعما نبغي هذا فيه ال goût شباب قاطع. هيا نبغيه في البركوكس، نبغيه الدرسه هي اللي تطبع الشيرات، surtout البركوكس يبغي الدرسه. هيا درت غير انا ما ندير فيها والو الدرسه، ما نكذبش عليكم، انا مسي ولا كاين اللي دير فيها راس الحانوت وكاع، انا غير هكا القزبر والثوم هذا مكان. وهنا نولوا للحادثه اللي صرات لي الشيرات. هنايا قلت لكم هذا ال mixeur هذا inox، هذا مش شباب من الغالي. هيا ما رانيش عارفه كاع حيته اشتهيه، والله يا الشيرات ما رانيش عارفه كاع حيته اشتهيه. كان يدور هذه الخريره كانت تدور غير بشوية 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 حتى الطردق شعلت النار في البريزه شوفي غير ربي يسترني، غير ربي يسترني، النار شعلت في البريزه وشعلت فيه لدروك الريحة راهي فيها، لدروك الريحة راها قاطعه فيه، مش عارفه. شوفي شعلت لي فيه البريزه وشعلت فيه البريزه، باش تقولي بالك من البريزه fuite ولا البريزه راها تخدم normal عادي، راها تخدم عادي normal، وهو صي انحرق شغل شعلت فيه النار. يا ودي غير ربي يسترني يا البنات، والله غير ربي يسترني. شوفوا ديريها زينة تلقيها زينة، اللي يدير الخير، اللي يدير الخير والله غير ربي كيما قال لك يزال ربي عليه كاع المشاكل وكاع الحوادث وكاع ربي كيما قال لك راه ساترنا وصاي. عندكم هنا شيلات البركوكس فار، انا شيلات البركوكس ما نعاودهاش وما نديرلهاش الماء، انا شا ندير للبركوكس ندير له غير الملح، و des fois ندير في وسطه شوية تاع درسه، هذا ما كان، ما نعاوده لا بالماء لا والو، ما نعاودهاش. قليل من نصيب هذاك البركوكس القاصح اللي نرشه شوية بالماء وما نديرلاش التفويره الزاوجه، غير كيما هكا كيما راكم تشوفوا. هذه هي، ويجي شباب ويجي طري ويجي زعما يجي شباب ما شاء الله. شايه في الاولى تغسليه غاية، تغسليه ولا تنفخيه ولا بالماء حامي غير بشوية هكا ما دافي هكا تغسليه وتعاودي، ومن بعد كي يقطر نفوره، وكي نفوره اي هذه هي التفويره الاولى صاي، ندير فيه شوية ملح وشوية تاع درسه ولا كان عندك تاني تقدري ديري راس الحانوت في وسطه باش تعطريه كيما نقولوا حنايا. كاين يدير في وسطه ماجيكو، كاين كل واحد واش يدير يعطيه هذيك البنه الشابة. هذه هي. شيرات وخرت الوجه كيما نقولوا en cas واكل البركوكس ما يشربش. علامة كي يطيب يقعد. كاين اللي البركوكس كي ديريه يشرب كاع ديك المرقه. هذا مفتول علامة تاع دار، كيما ديريه ويطيب يقعد لك علامة الشيلات. هنايا رميت ها هو مازال ما طابش، دوك يعقد. دوك كي يطيب نوريه لكم. كم وخرت الوجه، وهذه هي. دوك من بعد الشيلات نولي معاكم صح. بصح ما جانيش كيما الخطرة الاولى اللي درتها الشيلات، والله ما جا كيما الخطرة. شوفوا جا بنين، جا واحد البنه والله غير بنين بنين، ما جانيش ثقيل. انا شوية نبغي المرقه تاعها، نبغيها شوية ثقيلة. من هذاك كنت نميكسي الخضرة وكاع تجي شابه، تجي هكا خاثره كيما نقولوا. هنايا ما كيما الزروديه ما كثرتش فيه الزروديه وكاع، خاطش ما كانش عندي الزروديه كيما الدجاج، درت غير العظم ما درتش الدجاج. كنت حاسبه كاين، انا كي فتشت ما لقيتش الدجاج، درت غير واحد الكركاسه كنت قايستها من رمضان، كنت قايستها في الفريغو ايا درتها. المهم شيلات الجود بالموجود، واحد ما يكلفش على روحه اللي كاينه خط. ولا كاين اللي يديره بالحليب ويبغوه ولاده وكاع. انا ولادي ما يبغوليش بركوكس بالحليب وتشيشه بالحليب وهذا ما يبغوهمش. كي شغل انا انا كي ما نبغيهمش ما نديرهم لهمش، ما تعودوش عليهم. خاطش الحاجة كي تبغيها كيما الطعام بالحليب انا ما نبغيهش، ولادي ما ياكلوش. ولادي شي يبغوا اللبن، انا ما ناكلش ما نشربش اللبن، هما يشربوا اللبن خاطش بوهم معودهم عليه يبغي اللبن. اختي هذه هي. وشهيتكم في الجنة. هذا هو الحشا تاعي تاع نهار اليوم. نتلاقوا غدوه ان شاء الله في فيديو جديد ونهار جديد. ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire زين كيما نتوما، اشتراك في القناة اللي ما راهاش مشتركة في القناة. نقول لكم مرحبا بك عند اختك فاطمة الزهراء. مع السلامة.